أطول آية في القرآن هي آية الدين. ولو تفكرنا لماذا هي أطول آية؟ لأن أكثر مشاكل تحصل بين البشر هي مشاكل مالية. لذلك الله سبحانه وتعالى في هذه الآية فصل بتفصيل دقيق وواضح جدا كيف نتداين وكيف نضع الشهود. السؤال: ما هي المصائب التي قد تصيبنا بسبب الاقتراض والدين؟ عندما بحثنا في هذا الموضوع وجدنا انتشار بالاقتراض وتساهل كبير في الدين، لذلك خصصنا حلقة كاملة عن تشريع الدين. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. المشكلة في الديون هو عندما تبدأ التراكم في الديون ويصبح الإنسان غير قابل على أو ليس لديه القابلية على تسديدها، آنذاك تبدأ الانعكاسات النفسية على الإنسان. مآسي القروض والديون كبيرة جدا. تخيلوا معاي امرأة وصلت قروضها إلى $1,500,000 على معاش بسيط جدا، شلون تقدر تسدد؟ يمكن ينتهي عمرها وهي ما سددت أبدا. إذا بتعرفون مآسي القروض والديون سألوا جمعية التكافل. عدد قضايا المالية في الكويت بلغت 1,450,000 قضية. هذا الرقم مو رقم خيالي، رقم حقيقي من وزارة العدل. الدين أو القرض هو مال تعطيه لشخص محتاجه في الوقت الحالي على أن تسترد منه في وقت آخر، ويجب عليك أن تعلم أن هذا الدين أو هذا القرض هو قربة إلى الله سبحانه وتعالى، لأنك تعطيه لشخص فعلا محتاجه في هذا الوقت. يقول الله عز وجل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من نفس على مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. حتى لا نتعجل بالدين والقرض، أحببت اليوم أن نلتقي مع أناس عانوا كثيرا من القروض والديون. أم عبد الله، معاناتك مع القرض والدين شنو صار معك؟ لما أنا لأن طليقي اللي هو اللي وهقني، أنا عندي 6 عيال، هو كان ياخذ أول شيء وما يدفع عليك أنت؟ أي. عقب قال خلاص أنا الحين ما عندي، صارت مشاكل بيني وبينه وطلقنا. كم أخذتي له أول قرض؟ أول قرض أخذته تقريبا اللي هذا النص سددته طبعا، غير 30,000 اللي الحين مطلوبة فيه، تقريبا 20,000 أخذت. أم أحمد، حثينا عن معاناتك مع القرض والدين، شنو صار معك؟ أنا كفيلة حق زوجي بقرض. مو أنت اللي أخذتي القرض؟ لا مو أنا، ومجبورة غصبا علي رحت، بعدين قدمت استقالته ما دفع ولا غصب من القرض، فتلقائي تحول إني أنا لازم أدفع. تصروا عليك أنت يعني؟ إيه. أنت كفيلة، أنت لازم تلتزمين. فهذه خطورة الديون، أحيانا تتعدى إلى حد أكبر، وهو أن يقع الإنسان بالحرام والعياذ بالله، فيأخذ قروض ربوية، وربما يتعدى أكبر فيدخل في موضوع المخدرات. طبعا هو عقب ما أخذ القرض وشاف الفلوس يعني أدمن المخدرات، طلقني وأنا ماني قادرة من وين أجيب المبلغ. طلق باختياره ولا أنت اللي طلبتيه وأهلك اللي؟ لا احنا لا احنا صارت مشاكل بسبة القرض، أو سبحان الله من أخذنا القرض يعني نار شبت داخل البيت، مشاكل البركة راحت. سبحان الله، ترى ما كنا كذي. كم مرة انسجنت. سجنتي؟ سجنت 3 مرات، اي ضبط وحضار، 3 مرات طلعتنا جمعية التكافل. ايش كثر قعدتي في السجن؟ قعدت في وحدة 3 أشهر في السجن. في السجن، وعيالي بروحهم، جيراني قاعد يراعونهم كانوا. واهلك اخوانك؟ ما عندي انا اخوان ولا عندي، انا وحدتي مو ابوي متوفي. والسجن في المركز سجنتي في المركز؟ اي والله السيدة حتى مو التنفيذ ودوني، السيدة ودوني شو اسمه، قعدوني يوم واحد قالوا عندك تدفين ولا ما تدفين، كانوا يحولون للمركز. وهو ما يدري طريقك عن هذا الشيء؟ لا يدري يدري بس ما له شغل. يحكم من الذين دينوه
يحكم إنسانيا ويحكم اجتماعيا أيضا، يشعر بنفسه بأنه هو غير حر في التصرف. أي دين تأخذه حتى ولو كان من الدولة، حتى لو كان من أي بنك، هو تقييد لحريتك، وإن كان اليوم هو تحرير لك لشيء ما، بس يجب أن تدرسه. قابليتك على سداد هذا الدين هو المهم، وليس الدين بحد ذاته. يجب على كل شخص أخذ أموال من شخص آخر أو اقترض منه، يجب عليه أن تكون نيته صادقة في إرجاع هذا المبلغ في أسرع وقت ممكن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أخذ أموال الناس أراد أدائها أدى الله سبحانه وتعالى عنه، ومن أخذ أموال الناس أراد إتلافها أتلفه الله سبحانه وتعالى. يعني إذا كانت نيتك هي إرجاع المبلغ، الله سبحانه وتعالى راح يعينك بإذن الله عز وجل. وإذا كانت نيتك أنك ما ترجع هذا المبلغ، صدقني راح تعيش في أزمة نفسية طول حياتك. فنصيحة من قلبي، دائما تكون نياتنا عند الاقتراض هي إرجاع المبلغ في أسرع وقت، تطبيقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم. تنالوا منه إيمانا. الدين حقيقة إذا وقع على الإنسان يصير كالمجنون، فهو يعني يعمل عمل غير معقول. أنا علي دين، عشان أفتك من ديني أروح أتدين من شخص آخر وأسد حاجة هذا المدين الأول، الدائن الأول، وأرد مرة ثالثة أتدين من شخص ثالث فأسد حق هذا، ويبقى عندي 1 2 3 يطالبوني. ماني قادرة، يعني حتى إنه لو بسوي جدولة هم من نفس الموضوع، بيزيد ترد علي فوائد، بترد وبأضل أدفع. الحين المصيبة إن القرض ثابت، يعني هال10 سنوات للحين أنا بعد ما دفعت. والله العظيم الحين أخاف أطلع، أخاف البنك مسوي علي إلقاء قبض، وعيالي ما لهم غيري ولا ما ندري عنه. لبسنا توكل على الله. لذلك الله سبحانه وتعالى في هذا الموضوع وفي هذا الدين والقرض أنزل لنا تشريع مهم وقوانين مهمة حتى لا يحدث الخلاف بين عباد الله سبحانه وتعالى. اسمع هذه الآيات اللي يحتاج كل إنسان فينا يتفكر فيها. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. الله سبحانه وتعالى يقول لنا في لحظة الدين ولحظة اقتراض المبلغ، اكتب هذا الدين بينك وبين الشخص الآخر. مو بس انك تكتبه، وقت كتابة هذا الدين تكتب كل المبلغ حتى لو كان بسيط. لا تقول هذا صديقي وهذا أخوي وهذه احنا مشكلتنا ان نقول هؤلاء أصدقائنا هؤلاء أقربائنا، فشلة اني اكتب هذه المبالغ البسيطة. ولكن الله سبحانه وتعالى استحب هذا الأمر. أنت كمحامي، ما أهمية كتابة الدين بين الطرفين؟ This is a big issue right now. Written agreements, especially in loan agreements, loan transactions, money transactions, is very important. It's important because you set the terms, you set the condition. The owner of this money can fulfill his rights through the court process. التوثيق رحمة للدائن والمدين، وتذكرة أيضا للدائن والمدين، لأن هذا التوثيق يفصل كل خصومة. ما تكون هناك خصومة. وحصل كثير، واحد جاني له مبلغ 65,000 دينار، جاء له شخص من أقاربه من أقرب الناس له، قال له سلفني هذا المبلغ وخلال سنة أرجع لك بالكامل. دش في مشروع وخسر المبلغ كله. يطالبه، قال له ما عندي ولا فلس. قال أرفع عليك قضية. قال إذا عندك إثبات روح ارفع. بعد ما أمرنا الله سبحانه وتعالى بكتابة هذا الدين وتوثيقه وتوثيق هذا المبلغ، وبعد ما أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نختار شخص ثقة مستقيم يكتب هذا المبلغ حتى لا يحدث الخلاف بين الطرفين، الله عز وجل من حرصه على عباده أمرنا أن نأتي بشهداء، شهود يشهدوا على هذا الحدث وهذا الدين وهذا الاقتراض. فيقول الله سبحانه وتعالى: واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين. لاحظ الدقة في الموضوع. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر
تنكر إحداهما الأخرى. ثم يختم الله سبحانه وتعالى فيقول: ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. إذا الإنسان أراد مبلغ أن يسترد من الشخص الآخر وأرادوا حضور الشهود، يجب على الشهود الحضور حتى لا يحدث الخلاف بين الطرفين. شنو رسالتك حق خواتك؟ والله خواتي نصيحة أنصحهم أن لا توكل أي أحد ولا تثق بأي أحد، ولا تسوين وكالة حق أحد، ولا زوج ولا أخو ولا ولد صراحة. لا الزوج ولا حتى الأخو ولا حتى الأبو، لأنه ما في الدنيا. يعني ترى 25 سنة أنا عشرة وياه. 25 سنة. 25 سنة أنا عندي 6 عيال من عنده. أنا رسالتي حق البنك نفسه، يعني مرة وزوجة وكفيلة معروفة أنها جاية غصبا عنها، أعطوها قرض باسمها مباشرة، بس كفالة لا، أنتوا قاعد تظلمون نكال الحين طاحت براسي. مثل ما قالوا أهل الكويت: الدين عمات عين. الدين حقيقة يعمي الإنسان، فلا يشعر إلا كيف يطلع من هذه المشكلة. منهم من يضر زوجته، وربما تزيد أكثر بأن يتعدى الإنسان على من وجب الله عليه برهم، فيتعدى على أمه بأن يضعها في المخفر ويضعها في السجن. ثم يختم الله سبحانه وتعالى هذه الآيات العظيمة ويذكر الله سبحانه وتعالى فيها الدائن والمدين والكاتب والشهود بتقوى الله عز وجل، فيقول: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ترى احنا يعني صعب حتى ان نوفر الاكل، يعني اذا اللي يجيك كله بيروح اجار او يروح حق البنك، من وين بتعيش؟ حده بس نبي الستر صراحه، يعني إنا عشان ما ننمسك. الحين أنا الديون الناس العادية هم تطالبني. يطالبونك كم؟ يطالبونك غير 30,000؟ لا تقريبا فيهم تقريبا 10,000 كذي. في يوم من الأيام كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم جالس مع أصحابه، فمرت عليهم جنائز، فنظر النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى السماء ثم أخفض رأسه ثم وضع يده على جبهته، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: سبحان الله سبحان الله ما أنزل من التشديد. فقال له الصحابة: يا رسول الله وما التشديد؟ قال: في الدين. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لو قتل رجل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل ثم عاش ثم قتل وعليه دين لن يدخل الجنة حتى يقضي دينه. سبحان الله، الأمر عظيم جدا. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان يدعو في الصباح وفي المساء: وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. يوم القيامة يوم صعب جدا، سماه الله سبحانه وتعالى بالطامة الكبرى. ومن أعظم ما ينجي الإنسان في هذا اليوم الصعب هو التيسير على المعسر. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سره أن ينجيه الله سبحانه وتعالى من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. وأقول للمدين الذي أخذ الأموال وهرب: اليوم تأكل الأموال وتهرب من القانون، وغدا في يوم القيامة سيكون الحساب عند الله سبحانه وتعالى، فاليوم الدين بالمال وغدا الدين بالسيئات والحسنات. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون، تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود
الخلود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح أنشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.